بونجور تو الموند. اليوم حنديرو لا روسيت تاع بسبوسه نديروها بدقيق رطبه. الوغ قبل ما نبداو في لي زانغريديون نبداو نطيبو الشربات. الوغ لازم الشربات تاعنا يكون واجد، يكون بارده باش نشربو بها البسبوسه تاعنا. هنا حكمت كاسرونه درت فيها 200 غرام تاع السكر وزدت لها نص لتر تاع الماء، نحطها فوق النار غير تبدا تغلي، نحسب لها 10 دقائق ونطفي عليها. هذا الشربات تاعنا لازم يكون واجد، يكون بارده باش غير تخرج البسبوسه من الفوق نشربوها بالشربات، لازم يكون بارده. الوغ دوك نحطها فوق النار باش الشربات تاعي توجد. الوغ شوفوا انا البسبوسه تاعي حنطيبها في هذا الاطار. تقدروا طيبوها في المول اللي عندكم كاري ولا رون، ليسونسيال المول يكون الديامتر تاعو 20 سنتيمتر. اي كوم تقدروا طيبوهم في لي مول انديفيدويل. انا لا كونتيتي تاع البسبوسه اللي حنطيبها اليوم تجي في مول تاع 20 سنتيمتر، ولا تحطيبوها في المول يكون مغلوق تحكموا الكرا ودهنوا كاع لو مول تاعكم. هنا باش ندير الفيلم اليمونتير نديرلو الماء باش يلصق ليا. فوالا نشمخو بالماء. فوالا نزيدلو ان دوزيام. فوالا يشد بيان. نحطو فوق ان بلاطو. فوالا هكذا دوك نخليه دو كوتي لو طون نوجدو البسبوسه تاعنا. الوغ شوفوا هنا البسبوسه واش عندي. هنا عندي 3 حبات بيض، هنا عندي ان كويير ديسير لا فاني، وعندي حبه تاع زاز دو سيترون، هنا عندي 70 غرام زيت، هنا عندي 100 غرام حليب، وهنا عندي 20 غرام تاع نواه كوكو، وهنا عندي ان باكي لوفور شيميك، وهنا عندي دقيق رطب. قلت لكم البسبوسه تاعي نستعملها بدقيق رطب. هنا لا سيمول فين عندي 180 غرام، وبيان سور عندي بانسي سال. الوغ نبداو في لا روسيت. هنا 3 حبات بيض، تقدروا تستعملوا الباتور. هنا 3 حبات بيض ندير لها بانسي سال، ونزيد 100 غرام سكر. هنا نخليهم يضربوا في البيتران. اونتر طون نحط نواه كوكو اللي قلنا 20 غرام مع 180 غرام تاع دقيق، نزيد لها باكي تاع لا لوفور شيميك. فوالا هادو نخلطوهم. فوالا دوك هنا نخلي البيض تاعي والسكر يدوبلي فوليوم. فوالا لازم تحصلوا على ان ميلونج يكون هكذا ثقيل يجي كريمي. فوالا شوفوا كيفاش يكون. هنا نزيد لها الحليب والزيت نحطو اون فيليه ونخليها تدور في لا بروميير فيتاس. فوالا هنا نحط لها نخليه يتخلط شويه. اون ديرني نزيد لها لا فاني اللي قلنا ان كويير ديسير وزاز دو سيترون. اللي تحب لو غو تاع السيترون تقدر دير 2 حبات زاز دو سيترون.
فوالا شوفوا كي نشوف لو ميلونج تاعي تخلط بيان. فوالا دوك هنا واش ندير، نخليه يريح 15 دقيقه، من 10 دقائق حتى 15 دقيقه. علاش نخلي لو ميلونج تاعي طون دو روبو؟ باش الدقيق تاعي يشرب كاع هاد ليكيد. سينو كيما راهو هكذا كملت لا روسيت وحطيته في لو مول ديالي. ديروا في بالكم كي طيب لكم البسبوسه من الفوق تجيكم خفيفه ومن تحت تجي ناشفه. الوغ دو بريفيرونس خلوه هكذا. دوك انا نغطيه في الاليمونتير كي يجوز 15 دقيقه تشوفوا لا ديفيرونس تاع لو ميلونج تاعنا. فوالا دوك هكذا نخليه يريح 15 مينوت. فوالا خليتها تريح 15 مينوت. شوفوا كيفاش يولي الميلونج تاعنا. شوفوا الدقيق تاعنا يشرب كاع هذاك ليكيد. فوالا هكذا باش تجيكم بسبوسه تجي خفيفه. فوالا كيما راهو هكذا. دوك نحطو في المول تاعي. بسم الله. فوالا لو فور تاعي راني شعلته 170 درجه مئويه. طون دو كويسون تشوفوا البسبوسه تاعكم تنفخت وتحمرت بيان دوري. وانا لو سيرو تاعي وجد لي كي يبدا يغلي حسبت له 10 دقائق طفيت عليه درته في ان ريسيبيون وحطيته في فريجيدير. لازم لو سيرو تاعكم يكون بارد ما لازمش يكون تياد. لو كان ديروا السيرو تاعكم تياد البسبوسه تاعكم تجي معجنه. الوغ ديروا كيما درت انا كي توجدوا لو سيرو تاعكم ديروا ديريكتومون فريجيدير ولا وجدوه لافونس قبل ما تبداو ديروا البسبوسه تاعكم. فوالا دوك هكذا نديرو في الفوق كيما قلت لكم 170 درجه مئويه. البسبوسه تاعي لازم تكون بيان محمره. الوغ كي توجد نولو لكم ان شاء الله. فوالا شوفوا البسبوسه تاعنا طابت لي 20 مينوت. شوفوا خليتها بيان تتحمر. دوك هكذا نحكم ان بيك نثقبها باش كي نشربها الشربات تاعي تدخل بيان في البسبوسه. فوالا لازم يكون بارد الشربات تاعكم يكون بارد. انا نسيت باش نقول لكم ديروا اون طرونش تاع سيترون وبيان سور كي يبرد لكم ديروا اون كويير ديسير تاع لا فاني في الشربات ديالكم. فوالا وهكذا نشربها. البسبوسه تاعي سخونه والشربات تاعي بارده. الوغ لازم يكون بارد. انا درتو فريجيدير. فوالا نشربها مليحه. فوالا هكذا ونخليها تتشرب. فوالا هكذا ونخليها تتشرب بيان البسبوسه ديالي. فوالا لا روسيت دوجوردي اللي درناها معكم. جيسبر عجبتكم لا روسيت دوجوردي. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.